يا ربي ما في حدا يلعب معي، وما في رفقات يلعب معي، وزاد ما يفهم وما بيلعبني معي، وبابا قاعد على الموبايل وماما قاعدة على الموبايل، وأنا قاعدة زعلانة. والله ضايق هالقتي من ماما وبابا وداد. يا ربي ما حدا عندي رفقات وما عندي حدا، والله شي بضايق الهلا. يا الله أنا عندي هي اللعبة بس ما بشتري إياها. حتى زاد ما بيلعب بهاي، حتى زاد ما بيلعب معي ولا بابا بيلعب معي. رح فوت لجوا أحسن شي. أخ عمري عمري لله ما رح ساوي شي. هي بابا قاعد على الموبايل وأنا لحالي. هذا زاد ماما عم بيلعب معي. أحسن شي صار بابا بيلعبني أو لا. بابا قوم لعبني. شو بابا شفتني ماسك موبايل وعم تسأل على الموبايل وماسك قوم لعبني. أنا حالي وحيدة. شو ساوي بابا أنا يعني هلا ماسك موبايل وقاعد مو شايف. أنا على طول لحالي وحيدة. طيب جاد ما عم يلعب معك؟ جاد لك بابا؟ ما عم يلعب معي. هي علينا. طيب وين يوم بلعب معك؟ عشتي يلعب معك أنا مثلا؟ مو شايفتني ماسك التليفون وقاعد لك بابا؟ ففتح يا وردة حميضة. هيك نلعب يعني؟ ايه هم. خلاص بابا روحي يعني، الله يرضى عليكي، خلاص روحي يعني لك بابا ماسك التليفون وقاعد، خلاص الله يرضى عليكي. لا ما يعني بابا الله يرضى عليكي روحي. هيك هالزحيطة روحي العبي بالزحيطة هون، okay؟ ما بدي. خلاص روحي يلا بابا. لا ما بدي. تعال ما بدي ما بدي خلاص. معي. اسمعي بابا، الو. طيب تمام ماشي. والله ما حدا عم بيلعب معي، وبابا عم يحط الموبايل. لك فوفو ليش هيك صوتك طالع لبرا؟ شوفي ليش هيك عم تبكي وتعيطي؟ ما في حدا يلعب معي. بدك تلعبي ونسيتي وظايفك؟ يلا روحي اكتبي الوظائف اللي عليكي قوام. ما بدي، خليها لبكرة. لك شو خليها لبكرة؟ الآن ساعتك وظائف لازم تكتبيهم. يلا قوام، ها والله بشيل عيونك هلا 5 دقايق. ليكي والله بشيل عيونك ها. بكرة عندك هالوظائف، الله يطعمك يا فوفو، الله يطعمك، ارجع وما لاقيكي كاتبتيهم. يا ويلك هاو يا ظلام ليلك، بدي ارجع ولاقيكي كاتبة كل الوظائف، فهمانة؟ يلا لشوف، انا راح اشوف اموري، راح اشوف المطبخ واطبخ. ابكي لبكرة، يلا روحي حلي وظائفك قوام، انا بدي اروح اساوي لكم شي اكلة تاكلوها. يلا لشوف، حلي وظائفك على بال ما اجهز لك الاكل، تمام؟ يلا فوتي على غرفتك لشوف. مالي راضي على ماما أحسن شي الصبح. يا حبيبتي يا بنت الصغيرة انتي، ما حدا مهتم، ما حدا محلك وظايفك، ما حدا عم يساعدك بنوم. أنا حساعدك اليوم، خليكي نايمة هلا شوي بس تفيقي حتلاقي وظايفك كلها محلولة. okay حساعدك، حساعدك أنا مشان ما تخانقك أمك ولا يخانقك أبوكي، حتى أبوكي ما عم يلعبك. بس بعد شوي رح تشوفي مين هو صديقك السري يا فوفو. بسم الله الرحمن الرحيم. عم شعري، مين عم يلعب شعري؟ والله أنا عملت لي أنا أوسي. ارجع نام أحسن شي. أتا أتا أتو أتو. وينها المقوصة لشوفها؟ هي جهزت الأكل لشوفها وينها؟ ونايمة كمان. يا ربي دخيلك، لك عندها وظائف ونايمة، شلون بكرة بدها تروح على المدرسة؟ ليكي ليكي نايمة، يا ربي ورجيني حلت وظائفها ولا لا؟ برافو عليها، حلت كل وظائفها. إذا هيك منيحة، إذا نامت ما في مشكلة. برافو عليكي يا ماما، حالة كل وظائفها. أخ الحمد لله، فكرتها نايمة ومو حالة وظائفها. لكان حرام، لكان حرام. لروح ساوي لها شي أكلة تاكل قبل ما تفيق. يلا تقبشيني، ظلمتك يا عمري. ماما شوفي شوفي، ليش تلعب طايتي؟ لك فكرتك نايمة مو حالة وظائفك، طلعتي حالتيها يا ماما. شو ورجيني ليكو، ها ها دفترك. دفتري. ليكي يا فوفو، رح ساوي لك شي أكلة تاكليها، تمام؟ يلا شو فوفو، حساوي لك شي أكلة، ايه؟ كثير جوعانة. تمام مامي، يلا حساوي لك شي أكلة تاكليها. والله أنا ماما حليت شي. كيف هذا حنحلو الوظايف؟ لك مين هذا حلل لي إياهن؟ العظيم ما دقرت درس. أصلا أنا كنت نايمة. خلص أفطر مين؟ هي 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 هي. لك شوفي شو هاد؟ ليش عم تعيطي؟ وليه مقوصة؟ شو اسمه بقى عيدة؟ ليكي حاتركك 5 دقايق، بدي ارجع لاقي الأوضة مثل الفلة. okay، كل شي هذا نكتيه وكبيتي الوراق وشقيتي الدفاتر، بدك كله تقيمي الوسخ وتضبي الأوضة وأنا راجعة. 5 دقايق يا فوفو، إن شاء الله بعد 5 دقايق مثل ما لاقيكي ضابة الأوضة، رح أفرجيكي شي ما حيعجبك. يلا لشوف. قوام. يلا أحسن شي أحط راسي ونام. بما انه هالبنت ما حدا عم يساعدها وعم تلعب وهي حرام وعم تنكت، فانا لازم اساعدها لهالبنت حرام. حضب لها كل الأوضة، أنا حرام هالبنت حرام، بس هي كثير عم تنكت، بس حرام رح ساعدها. حرام. لازم اساعدها كل شيء. الأوضة كلها هيك تمام؟ شايفين شي انتم مو ظابط؟ كله تمام، كله تمام. بما اني ساعدت هالبنت المسكينة يا حرام، ما حدا عم يلعبها وامها على طول عم تظلمها. أنا لازم اتخبى عشان امها ما تعرف مين عم يساعدها، وهي البنت الصغيرة ما بتعرف مين عم يساعدها. انا رايح اتخبى. لفوت لفوت شوف هالمقوصة ضبيت ولا يا فوفو؟ ضبيتي كل الأوضة؟ ايه برافو عليكي، هيك عجبتيني، منيح اللي ضبيتي كل الأوضة. يا ويلك لو كنتي مالك ضاببتيها. يلا شوي تاني حيصير الغدا، تمام؟ مشان نتغدى كلياتنا. okay يا فوفو؟ زادة وماما وانتي. okay يا ماما، يلا رح شوف الطبخة واجي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عروسي والله انا ما ضبيت الأولى. عن جد عن جد في شيء غريب بهرفعي. جوعانة كتير، بطني عم يزقزق وبدي اكل شي اكلة. جعبالي مارشميلو احسن شي. اخذ مصاري من ماما. ماما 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 ماما. لك شوفي شوفي، ليش هيك عم تعيطي؟ والله رعبتيني وجبتيني كرفتة. شوفي ماما، بدي من المصاري. شو بدك بالمصاري بقى؟ اشتري مارشميلو. شو هاد؟ بدك مارشميلو؟ لا حبيبتي، المارشميلو ممنوع عندي بالبيت انا، مشان يسوسوا اسنانك ويجعوكي، ما هيك؟ أنا بحب كتير مارشميلو. ماما ما منيحة المارشميلو، بتأذي الاسنان وبتسوس، وكل مرة بتقولي لي ماما وجعوني اسناني منها. ما بصير، خلص روحي فوتي لأوضتك قوام. ماما ما حدا بحبني بهذا البيت وما حدا بده يعني، حتى مصاري ما عم يعطوني، هذا زمان عم يلعبني. كثير رح تنبسط فيهم البنت الحلوة. هلا عم بدها مارشميلو، يا حرام قطعت لي قلبي هالبنت. رح اطلع هون خلينا تشوفهم تفرح. خلينا تنبسط بهالمارشميلو، امها كثير ظالمة عليها ما عم تجيب لها شيء. خلينا تاكل هالمارشميلو كثير طيب. وينك يا بنت؟ هي اكيد هي برا بتكون هلا. خلينا هون اتخبى انا. ماما هذا مارشميلو رح اشوفه. wow والله امي ماما ما بدها تعطيني مصاري، كيف اذا قلتيش؟ احسن شي اكل. طيب يعطيك وحدة. أكيد ماما زعلتني وزعلت لي إياها. بحبها كتير لماما الحلوة. شو يا فوفو، شو عم تاكلي؟ جهز الغدا، شو عم تاكلي بس انتي؟ وانتي جبتيلي مارشميلو؟ لا ما جبت لك مارشميلو، محلاني يجيب لك مشان يجعوكي اسنانك. ابدا ما في مارشميلو عندي انا بالبيت، فهمانه؟ يلا قومي تغدي لشوف، قومي ابصر شو عم تاكلي. قال جبتي لي مارشميلو، قال قومي قومي يلا. انا اكلت كتير ماي. يا ربي دخيلك، من وين اكلتي المارشميلو؟ تصطفلي وقتها بتجوعي تعي كلي لكان. يا ربي شو العشاء؟ بس بدي على النوم، بس بدي في العب معه. مرحبا. لا تخافي، لا تخافي، تعي تعي عندك، تعي لا تخافي، تعي تعي لعندي، لا تخافي، تعي تعي لحاكيكي. لك ما حأذيكي انا، ما انا ما حأذيكي، ما حساوي لك شيء، بس اسمعيني شوي. انا جاي العب معك، كون معك رفيقك السري، كتير رح تحبيني. لا تخافي، لا تخافي، لا تخافي مني، ايه لا تخافي مني بنوم. شوفي انا كتير حلو. سويت مين جاب لك مارشميلو؟ انت. انا جبت لك مارشميلو، عرفتي؟ ومين حل لك وظايفك؟ انت. كمان والله حلو هاي. لكن انا احسن من كل اللي عندك بالبيت. ليش رتبتي الاوضه انت واخوكي ورتبها؟ انا قمت رتبتها. وهلا بما انه انت ضايق خلقك انا جاي العب معك. شو رايك لعبك هون؟ شو رايك العب لعبك بالزحليطه؟ ايه. شو رايك؟ ايه. تعي سكي الباب اول شي مشان ما تجي امك. سكي الباب، هاي بتجي امك وبتقلعني من البيت. يلا يا استاذ صار عندي فريق. شوي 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 يا بنت، ايوه اطلعي يلا. 1 2 3 هوبا، يلا انت كمان. 1 2 3 اها تمام. هوبا يلا كمان كمان هوب، شوي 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 شوي. يلا رجعوا رجعوا لورا ماما. زين زين زين. يلا قولي وز، يلا 1 2 3 قولي. خلاص ما بدي، وجعتني ايدي، ما بدي العب. شو؟ داخلي مش شو بدك؟ قولي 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 داخلي، خلاص روح من هون ما بدي العب. روح روح من هون ما بدي العب معك. شو عم تقولي؟ ما بدك تلعبي معي؟ ايه. ما انا جيت مشان لعبك، ما بدك تلعبي معي؟ ايه. صوريها صوريها صوريها. عصبتني هالبنت، أنا طالع من هون كله رايح. لك شوفي شوفي لو لعبتينا. ليش هيك قايمة قيامتها للأوضة؟ لأنه كان فحص، ما كان في واحد رفيق سري. شو كان في واحد رفيقك السري؟ هيك سري شلون هيك يعني؟ وين هذا؟ هاي عم تحلمي منام انت؟ حاجة بقى. مين يفوت على البيت؟ البيت مسكر، ما حدا. تعي اسمعي شو عم تقول. لك حاجة بقى، بدك ترد عليها؟ اصلا هي كانت نايمة بسابع نومة. ما حدا يفوت على البيت. ماما انت توهمتي وقمتي بحلمك صرتي تعملي هيك. عم توهمي انت، ما في شيء هيك بنوم بابا. مسكر الباب وما في حدا. لك ماما ما شي منام. اصلا انت مو اول مرة، هي تاني مرة بتعمليها فينا، بتشوفي منام وبتقعدي بتصدقي الحق، بتقولي هذا حقيقة. انا شايفة منام انت مو؟ نايمة شفت منام، منام مثل الحقيقة. خلص ماما قومي قومي منام بابا، حبيبتي. منام، لا تخافي. هذا okay، منام، منام. تقبريني منام. okay. حبيبي انا. منام هذا بابا، okay؟ حتجننا بنتك عادي. بهالمنامات تبعاتها. والله جننتنا، كمان طلع لنا بمنام شغلة هذا. طيب بابا خلص لا تخافي، okay؟ 1 2 3. وهيك اليوم كان الفيديو تبعنا انا وفوفو جا. اليوم حطوا لنا like و subscribe، بنحبكم كثير و bye و bye bye.